السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف عرفات ضاها، تقول: نعم أستاذ، دفعت الأوراق المطلوبة، توصلت بالرد أو أتتني الإجابة عبر الإيميل بانتظار الموعد بالدار البيضاء، يعني اجتزت المراحل كلها. التقديم من طرف أخي المقيم بولاية بنسلفانيا منذ 2008. لم أستعن بمحامي. المشكل الآن هو تعليق التأشيرة. نعم، هناك تعليق لتأشيرات الهجرة، ولكن نؤكد ولكي تطمئنوا، هذا التعليق هو مؤقت. وقرار ترامب المتعلق بتعليق تأشيرات إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هو قرار تنفيذي مؤقت، وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن هذا عبر برامج في القناة قمت بتنزيلها قبل أيام قليلة. ممكن العودة إليها وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن هذا القرار التنفيذي العائد لترامب ليس قرار يعني لمنع أو توقيف يعني تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نعم، بالنسبة لتأشيرات سياحة أو تأشيرات دراسة، زيارة إلى غير ذلك، وهي محسوبة على تأشيرات غير الهجرة، هي سارية المفعول، وكذلك يشتغل عليها بنظام لدى يعني السفارات أو القنصليات الأمريكية. تسلم هذه التأشيرات. أما بالنسبة لتأشيرات الهجرة كذلك نفس الشيء، المقابلات والمواعيد تسير في مسار منظم. كل من لديه موعد ومقابلة بسفارة أو قنصلية أمريكية في بلده الأم أكيد ممكن أنه سوف يجتاز المقابلة، ولكن الإشكال هو أنه لن تمنح له التأشيرة ريثما يتحقق من الملف الخاص بالأشخاص الذين هم مقدمون على ملفات هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن لا داعي للقلق. إذن عرفات، ممكن أنكم إن شاء الله تشاركون كل ما هو مستجد متعلق بالملف الخاص بكم. عندما تتوصلوا بالموعد وتجتازوا يعني المقابلة بالقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء المغرب، ممكن أن تتواصلوا معنا لكي نطمئن عليكم ولكي نعرف مسار إجراءاتكم أين وصلت. وللتأكيد، الأخت هي مقدم لها من طرف أخيها المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية منذ سنة 2008، والحمد لله أمورها بسلام. أتمموا الإجراءات جميعها، فقط ينتظروا يعني الموعد بالقنصلية الأمريكية ببلدهم الأم أي بمدينة الدار البيضاء المغرب. نتمنى لكم مسار موفق. انتقل الأخ أسامة، يقول ديفي 27. إذن استنتجت من سؤال الأخ لديه سؤال عن متى ممكن أنه يقدم على القرعة الأمريكية سنة 2027. أخي الكريم، حاليا قرار ترامب هو قرار تنفيذي مؤقت يتعلق بتأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد برنامج اللوتري أو القرعة العشوائية الأمريكية هو محسوب على تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة، لأنه الذي يقدم على القرعة الأمريكية وفي حالة أنه فاز بها وأتمم الإجراءات إلى الأخير ووصل إلى المقابلة أو الموعد والمقابلة بالسفارة وتحصل على الفيزا، فهذا الشخص أكيد سوف نحسبه على الذي يخول له قانون الهجرة الأمريكي الحصول على الإقامة الدائمة جرين كارد، وممكن الحصول على الجنسية الأمريكية. إذن اللوتري الأمريكي محسوب على تأشيرات الهجرة. حاليا هو متوقف إلى إشعار آخر مؤقت فقط، ولا يمكننا أن نجزم أو نؤكد عن متى
سوف يتم الإعلان عن التقديم أو التسجيل في القرعة الأمريكية لسنة 2027. ونؤكد في حالة أننا توصلنا بأيها مستجد سوف أوافيكم به أول بأول عبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. أنتقل الأخت لولو تقول: بارك الله فيك أخي جلال على الإجابة على سؤالي، ورمضان مبارك لك ولكل عائلتك. شكرا، العفو، مرحبا بك في أيها السؤال، وكذلك رمضان مبارك عليك وعلى جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وبالتوفيق الأخت الكريمة. أنتقل الأخت فاطمة فاطي تقول: أول تعليق: شكرا أخي على معلوماتك، العفو ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل إلى الأخت بومدين تقول: السلام عليكم، نشكركم على كل المعلومات، العفو، أسألك سؤال فقط ما يخص بلم شمل الوالدين. ما هي المدة التي يرد علينا فيها السفارة، أو ترد علينا فيها السفارة، بمعنى تعطيني فيها الموعد، علما أني سجلت منذ 10 أشهر. وشكرا أخي كباغ. إذا الأخت بومدين، بالنسبة للنقاط التي تفضلتم بها، أنتم قدمتم يعني منذ 10 أشهر. إذا للتأكيد سبق لنا أن وضحنا بأن لم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة الأمريكية يستغرق كمدة أو كإجراءات منتظرة إلى 2 سنين كأقصى حد، ممكن 1.5 سنة أو تزيد عليها أشهر قليلة، وممكن أن المدة قد تصل إلى 2 سنين. هذا على حسب المراحل التي تتم فيها إجراءات الملف الذي يخصكم لدى مصالح الهجرة بأمريكا. إذا هذا للتأكيد. ما دام أنكم قدمتم منذ 10 أشهر فما عليكم إلا الانتظار، هذا للتأكيد. وعندما سوف تصل للمدة المحددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، أكيد آنذاك سوف تتوصلوا بالموعد والمقابلة. هذا كتقريب. وتشكر أكيد لأنكم وضحتم بأن التقديم تم فقط منذ 10 أشهر. لدي سؤال لكم بالنسبة للمرحلة المبدئية لدى مركز الهجرة والمواطنة USS. هل استقبلتم أو أنكم توصلتم بالإجابة من طرف مركز الهجرة والمواطنة المرحلة الأولية أي المبدئية؟ هل توصلتم بالموافقة بنعم أم لا؟ لازم أن توضحوا لنا هذا أكيد. وسوف يتبين لي المسار الذي سوف يسلكه ملفكم لدى مصلحة الهجرة والمواطنة ولدى National Visa Center Embassy. إذن هناك مرحلتان مهمتان بأمريكا: المرحلة الأولى والمرحلة الثانية. نريد أن نسألكم بالنسبة للمرحلة الأولى، هل توصلتم يعني بجواب كموافقة مبدئية بنعم أو لا، أي من مصلحة الهجرة والمواطنة؟ لازم أن توضحوا لنا هذا. إذن للتأكيد الموعد الذي يتعلق بلم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة الأمريكية لا زال بعيدا، لأنكم قدمتم منذ 10 أشهر، ولازم الانتظار ريثما يحين الدور عليكم. إن شاء الله تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، لأن الملف يقطع أكيد مسار دراسة ومعالجة، مرحلة أولى ومرحلة ثانية ثم المرحلة الأخيرة. هذا لازم أن نضرب له الحساب وحساب. إذن الأخت أو الأخ بومدين، أجبتكم بالسؤال الواضح. ممكن أنكم تجيبوا على النقاط التي سألتكم عليها. هل توصلتم بالموافقة المبدئية بنعم أم لا؟ وإن شاء الله نتمنى لكم كل التوفيق، ولا بأس أن تذكرونا بالولاية التي تم فيها التقديم، أي الولاية الأمريكية التي تم فيها التقديم، وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت سهام تقول: أخي الكريم، أنا لدي مشكل. قال لي الطبيب أي طبيب القنصلية لازم أن تعودي لكي تعملي تحاليل أخرى، وعندي مقابلة قريبة، هل أذهب للمقابلة أم لا؟ إذن لازم أن توضحوا لنا أولا نوع التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها. أنتم كما تفضلتم بالنسبة للطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم، قال لكم لازم أن تعودوا لكي تقوموا يعني بعمل تحاليل أخرى.
إذن لازم توضيح التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها، تاريخ الموعد الذي يخصكم بالسفارة أو القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم، لازم أن توضحوا لنا هذا لكي يتضح لي هل أنصحك لكي تقومي يعني بعمل التحاليل قبل المقابلة بنعم أم لا، أو أنه أنصحك بأن تقومي أي أنك تذهبي للمقابلة ثم من بعد ممكن أنه تقومين بالتحاليل لدى الطبيب المعتمد لدى القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم. لازم توضيح تاريخ موعد مقابلتكم بالقنصلية الأمريكية في بلدكم، هذا هو الذي سوف يوضح لي أشياء مهمة قد أنصحك لكي تشتغلي عليها لكي تمر أموركم بسلام. إذا نوع التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها، جنسيتكم من أي بلد أنتم، وكذلك تاريخ موعد مقابلتكم بالقنصلية الأمريكية، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نجيبكم في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل. الأخت سهام ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخت لبنى العسري، تقول تحياتي والسلام لك وللمتابعين الأستاذ جلال، وتحية خالصة لك الأخت لبنى العسري، وتشكري على التعليق المحترم. سؤالي عن التقديم على لم الشمل، هل لا زال أم هناك توقيف؟ وشكرا. إذا بالنسبة للتقديم على لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، نعم ساري المفعول، ليس هناك من مشكل. أكيد الموعد والمقابلة تسير يعني في وقتها، ليس هناك من مشكل، فقط هناك تعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هذا للتأكيد. إذن نجيبكم من جديد. بالنسبة للتقديم على طلب لم شمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية داخل أمريكا هو مستمر غير متوقف. بالنسبة النقطة المهمة التي يطرح فيها التساؤل كذلك عن المواعيد والمقابلات، هل كذلك تسير وهي سارية المفعول؟ نؤكد بنعم، ولكن نقطة مهمة التي لازم الالتفات لها، وهو أنه إصدار التأشيرات أو منح تأشيرات الهجرة هو متوقف إلى إشعار آخر، متوقف ليس ملغى يعني رسميا، هذا للتأكيد. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح الأخت لبنى العسري، ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل إلى الأخ أحمد الأبرشي، يقول السلام عليكم أخي، كم هي المدة المحددة للم شمل الزوجة إلى أمريكا، علما أنني مقيم بولاية نورث كارولاينا حاصل على الإقامة والجنسية الأمريكية، وشكرا. إذن الأخ أحمد أبرشي، تذكرت اسمك وقد سبق لي أنني أجبتك، المهم سوف أجيبك بالمختصر المفيد. أدعوك للعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة عن قانون لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية سواء للزوجة أو الزوج. إذن هنا للتأكيد أخي أحمد أبرشي، أنت كما تفضلت مقيم بنورث كارولاينا، حاصل على الإقامة الدائمة ومعك الجنسية الأمريكية. إذن بالنسبة لم شمل الزوجة قد تصل المدة كأقصى حد إلى سنة ونصف، وممكن أن لم شمل الزوجة يتأخر بعض الشيء، وهذا لا يستدعي منكم القلق، لأنه لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية تعطى له الأولوية، هذا للتأكيد أخي الكريم. أخي أحمد أبرشي، لدي سؤال لكم، هل كلفتم محامي هجرة أم أنك قدمت الملف لوحدك؟ وكذلك نقطة مهمة أخي، لا بأس أن توضح لنا جنسيتكم من أي بلد أنت، وهل قدمت على لم شمل الزوجة يعني بتاريخ، ممكن أن توضح لنا التاريخ لكي نتابع معكم مسار ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. متمنيا لك أخي التوفيق، ونؤكد بأن ولاية نورث كارولاينا يعني المراحل إجراءات تقديم ملفات الهجرة بها تسير أكيد بشكل منظم، ليس هناك من مشكل. نورث كارولاينا تظل من بين الولايات التي بها يعني خدمة الهجرة تسير بشكل منظم، هذا للتأكيد وبالتوفيق أخي، ومرحبا بك. أنتقل إلى بستان القيم، تقول أو يقول
سلام أستاذنا، وعليكم السلام. هل ممكن أن أقدم على فيزا زيارة علما أنني سبق أن قدمت عليها ورفضت لي؟ وهل تتوقع أنني أحصل عليها إن قدمت عليها من جديد؟ جزاك الله خيرا، وأنتم من أهل الجزاء. إذا جنسيتكم من أي بلد أنتم، ومتى قدمتم على فيزا الزيارة؟ ممكن أن توضحوا لنا ولو لمحة بسيطة عن السبب الذي جعلكم ترفض لكم تأشيرة أو فيزا الزيارة، لأن فيزا الزيارة الأغلبية يتحصل عليها، أي زيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. فقط في بعض الأحيان ممكن أننا نجد شرط واحد قد يشكل مشكل على المقدم على فيزا زيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا في حالة أنه وقعتم في المحظور سابقا، كان هناك مشكل، شرط من بين الشروط لا تتوفر فيكم هو الذي قد تسبب لكم في رفض فيزا زيارة، فممكن تصحيح كل ما أخطأتم فيه سابقا. فإن صححتم الأخطاء السابقة ممكن أن تقدموا على فيزا زيارة، ليس هناك من مشكل، وأضمن لكم الحصول عليها لكي تقوموا بزيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ليس هناك من مشكل. إذا هذا للتأكيد، فيزا زيارة وفيزا سياحة الأغلبية ينجحون في الحصول عليها، أما القلة هم من ترفض لهم لأسباب هي مختلفة سبق لنا أن وضحناها عن قانون فيزا زيارة وفيزا سياحة باي 1 وباي 2. أتمنى أن يكون الجواب واضح، وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخت خديجة، تقول: السلام عليكم أخي، أنا سيدة حصلت على فيزا أمريكا من طرف ابني منذ شهر 6 2024، ولكن لم أذهب بعد لظروف. هل هناك مشكل، علما أن مدة صلاحيتها 10 سنوات؟ إذن الأخت خديجة، أنتم تأخرتم. لماذا لم تسافروا أكيد في الأشهر التي تحصلتم فيها على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ نعم، نحن نتفاهم بأن صلاحية فيزا السياحة التي تحصلتم عليها بها 10 سنوات، ولكن هذه العشر السنوات تخول لكم الدخول إلى أمريكا لأشهر ثم العودة إلى بلدكم الأم، ليس أنكم تسافروا إلى الولايات المتحدة وتقيموا 10 سنوات. هذا للتأكيد، أنتم قد تأخرتم. ورغم هذا فممكن أنكم تتجاوزوا هذا المشكل. كيفية تجاوز هذا المشكل؟ عليكم أن تقوموا بإثبات دليل يثبت بأنه كانت لديكم ظروف استثنائية هي التي تسببت في تأخركم على السفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا للتأكيد. أنتم ممكن قدمتم على التأشيرة، وعندما تحصلتم عليها طرأ مشكل أخركم عن السفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية لزيارة ابنكم. إذا ممكن أن توضحي لي المشكل الذي تسبب في تعطيل وتأخير سفركم إلى أمريكا؟ لازم أن توضحوا لنا هذا. جنسيتكم من أي بلد أنتم؟ وإن شاء الله سوف أجيبكم في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل، لأنه في حالة اتضح لي السبب الذي أخركم عن السفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية في الوقت الذي تحصلتم فيه على هذه التأشيرة، وإن شاء الله سوف نجيبكم في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل. لهذا ننصح كل الإخوة والأخوات الذين يتحصلوا على فيزا سياحة أو فيزا زيارة، لازم دائما أن نستبق الأحداث قبل وقوعها، هذا للتأكيد ولكي تمر أموركم في أحسن الظروف والأحوال، لأنه ضروري ومؤكد أن نحترم قانون التأشيرة كيفما كانت هذه التأشيرة، سواء فيزا هجرة أو فيزا لغير الهجرة. أكيد فيزا سياحة لا تخول الحاصلين عليها الإقامة الدائمة، رغم أنه سوف نجد بأن التأشيرة بها 10 سنوات، فهذه ال10 سنوات هي محسوبة عليكم. تدخلوا لأشهر وتعودوا لأشهر إلى بلدكم الأم.
هذا للتأكيد. كصلاح هي 10 سنوات. ويخول لكم قانون هذه التأشيرة الدخول والخروج لمدة محددة لازم احترامها في هذه 10 السنوات المحددة في التأشيرة. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى أن الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.